السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للفيديو ديال اليوم، إن شاء الله غادي يكون آخر activité في الدورة الأولى تقريبا، هي l'activité de l'écrit. L'objectif ديالها rédiger une lettre ouverte. دائما وأبدا، باش ما نطولوش عليكم الفيديو، ندوزو مباشرة لل support. بالنسبة لهذا ال support هذا، c'est le support de la page 101، الصفحة 101 من مقرر le parcours. أول حاجة غادي نقراو ال sujet، نحاولوا أننا نفهموا ال sujet علاش تيهضر، نستخرجوا اش غادي نكتبوا، نشوفوا المميزات ديال la lettre اللي حنا غادي نكتبوا، عاد كندوزو la production ديالنا. Alors، بالنسبة لل sujet: Dans le cadre du projet relatif au club de l'environnement, vous rédigez une lettre ouverte adressée à l'opinion publique pour expliquer le phénomène du réchauffement climatique, en montrer ses effets sur le monde et proposer quelques solutions pour résoudre ce fléau. ربما la prononciation ديالي بالنسبة لهذا الفيديو هذا غادي تكون مختلفة بعض الشيء على العادة شوية، يعني مصابون بالزكام، داكشي علاش ممكن نبرة الصوت غادي تكون شوية مخالفة مقارنة مع الفيديوهات الأخرى، ولكن معليش، المهم هو أننا نشرحوا الدرس وانتم تفهموا. Alors، قالوا لنا في إطار يعني المشروع المرتبط بنادي البيئة، غادي نكتبوا واحد la lettre ouverte موجهة l'opinion publique، أي الرأي العام، باش أننا نشرحوا ظاهرة الاحتباس الحراري، le réchauffement climatique. غادي نبينو يعني ses effets، يعني التأثيرات ديالو على العالم، et proposer quelques solutions، أي أننا غادي نقترحوا بعض الحلول من أجل معالجة هذا المشكل. Alors، أول حاجة خاصني نعرف أنايا على أشنو غادي نهضر كيف ما كنقولوا وأشنو غادي نكتب. بالنسبة لأشنو غادي نكتب، غادي نكتبو une lettre ouverte. علاش غادي نهضروا في هاد la lettre ouverte؟ على le réchauffement climatique. اول حاجه غادي نهضروا بعدا على la lettre ouverte. كتذكير، قلنا ان la lettre ouverte هي واحد الرساله اللي كتكون موجهه لمجموعه ديال الاشخاص، يعني بزاف ديال les destinataires. الهدف ديالها انها كتطرح واحد القضيه معينه او لا كتناقش واحد القضيه. المعلومه الثانيه اللي قلنا على la lettre ouverte، c'est que ان هاد la lettre ouverte يعني فيها واحد des composantes، واحد المكونات ديال la lettre اللي دائما كنعرفو، بمعنى اننا كنلقاو فيها حتى هي la date، كنلقاو l'objet، كنلقاو la formule d'appel، كنلقاو le corps de la lettre اي le texte، كنلقاو la formule de politesse، وكنلقاو في الاخير la signature. تقريبا هادو هما المميزات ديال la lettre ouverte. دابا غادي نشوفو les caractéristiques ديال le corps de la lettre اي le texte. يعني انا دابا كتبت la date، كتبت l'objet ديال la lettre ديالي، صوبتها la formule، خاصني نشوف شنو هما الحويجات اللي غادي نكتبو يعني في le corps de la lettre. Alors، بالنسبه le corps de la lettre كينقسم غالبا لثلاثه ديال الفقرات. الفقره الاولى، on annonce le problème، اي اننا تنعطيو واحد الاعلان بالمشكل، يعني شنو هو المشكل حنا تنعالجو، كنعطيو عليه واحد التقديم، يعني soit تعريف، soit يعني تقديم بصفة عامة. يعني هو بالضروره ما غاديش حنا غادي نقولوا مشكل، ولكن غادي نقولوا القضيه او الموضوع اللي حنا تنهضروا عليه، اننا تنديروا عليه واحد التقديم في الفقره الاولى، باش ان ذاك القارئ يعني ولا le destinataire انطلاقا من الفقره الاولى يعرف شنو هو الموضوع ديال الرساله. بالنسبه للفقره الثانيه، on explicite le problème et ses effets. Alors، حنا ما غاديش نبقاو نقولوا le problème باش اننا ما نبقاوش مرتبطين دائما مع مشكل، ولكن غادي نسميو sujet ولا thème، يعني موضوع او القضيه اللي تتعالج la lettre ouverte. بالنسبة للفقرة الثالثة أي الأخيرة في le corps de la lettre، on demande de réagir. من بعد ما درت أنا واحد التقديم للموضوع ديالي في الفقرة الأولى، درت شروحات في الفقرة الثانية، أنني عطيت تفاصيل أكثر على المشكل ديالي ولا على القضية ديالي، في الأخير je demande de réagir، أي أنني كنطلب من les destinataires أنهم يتفاعلوا مع la lettre ديالي، سواء كنقترح عليهم بعض الحلول، سواء أنني كنحثهم على فعل واحد الشيء معين وما الى ذلك. بالنسبه la lettre ديال اليوم، يعني اللي عندها علاقه بهذا le sujet، مادام حنا كنهضروا ولا غادي نهضروا على le réchauffement climatique في هاد la lettre هادي، donc حنا اول حاجه قلنا في الدروس اللي فاتت ان le réchauffement climatique c'est un phénomène écologique، يعني واحد الظاهره طبيعيه او ظاهره بيئيه، وكاين واحد النص وكاين اولا كاين واحد الدرس عفوا كيقول لنا انه منين نبغيو نتناولوا واحد الظاهره طبيعيه او واحد le phénomène écologique، خاصنا اول حاجه يعني نديروا ليها la définition ديالها، يعني الظاهره هذه، كنطرحوا الاسباب ديالها، يعني الاسباب اللي خلات هذه الظاهره يعني تبان، كنطرحوا النتائج ديال هذه الظاهره يعني على العالم او على المجتمع او على حسب، وكنطرحوا يعني في الاخير. بعض الحلول يعني اللي كنقترحوها لاجل الحد من هذه الظاهره هذه بالنسبه يعني le phénomène écologique. Alors مادام حنا هاد la lettre هادي ديال اليوم ولا هاد le sujet كيهضر ليا ولا كيطلب مني انني نكتب واحد la lettre ouverte ولا على le réchauffement climatique اللي هو ظاهره طبيعيه، donc انا ممكن انا في هاد le corps ديال la lettre، اي محتوى الرساله ولا نص الرساله اللي غادي نكتب، ممكن انني نكون خديت فكره على اشنو غادي نكتب ولا محتوى الرساله. Donc انا غادي نحاول انا ندير يعني واحد التعريف ديال شنو هو le réchauffement climatique. الفقره الثانيه، يعني بالنسبه للفقره الاولى، الفقره الثانيه غادي نعطي يعني الاسباب والنتائج ديال هاد الظاهره هذه، يعني شنو الاسباب ديالها وشنو هما النتائج ديالها يعني على الكره الارضيه بصفه عامه. وفي الاخير، يعني في الفقره الاخيره، كنطلب انا من الناس يتفاعلوا مع بعض الحلول، مع اقتراح بعض الحلول لاجل الحد من هذه الظاهره. Alors بالنسبه للناس اللي عندهم مقرر ديال parcours، هاد المعلومات كاملين ممكن انني ناخذها من الدرس المتواجد بالصفحه 52، واحد الدرس اللي عنده علاقه ب le réchauffement climatique، واحد l'activité de lecture اللي بعنوان le réchauffement climatique c'est quoi. غادي نلقى انا تعريف تما يعني ديال le réchauffement climatique، غادي نلقى التعريف، ممكن انا ناخذه من تما ونخدم به. بالنسبه les causes et les conséquences، هادو كيتواجدوا في الصفحه 94 من المقرر، راه غادي تلقاو تما كاين ولا غادي تلقاو les causes وغادي تلقاو les conséquences. Donc اللي غادي يبقى مطلوب منا غير بعض الحلول مع يعني بعض الادوات ديال الربط باش انني نصاوب جمل مفيده. حاجه اخرى اللي غادي نهضروا عليها هي la lettre ouverte مقارنه مع les autres lettres، يعني مع demande d'autorisation ولا lettre d'invitation. هاد la lettre ouverte غادا تطلب منا واحد شويه ديال المجهود، غادا تطلب منا واحد شويه ديال ال vocabulaire، يعني ديال القاموس، واحد شويه ديال التعبير وما الى ذلك. لذلك كنصحكم انا دائما وابدا في les productions ديالكم، حاولوا انكم تصاوبوا جمل يكونوا بساط ب le vocabulaire اللي كتمتلكو، اي القاموس اللغوي اللي تتمتلكو. تحاولوا انكم تصيغوا واحد الجمل اللي هما simples، يعني بساط من حيث الفهم ومن حيث الكلمات. Donc دائما ودائما نعتمد انا في la construction ديال les phrases على مبدا sujet verbe complément. ودائما كنصح بها التلاميذ ديالي، ديما حاولوا انكم تصاوبوا sujet فاعل، كنتبع ليه verbe يعني الفعل، كنتبع ليه مفعول به، لانهم هادو كيكونوا هما النواه ديال الجمله، عاد كيجيو الادوات الاخرين اللي تيحيطوا بهاد النواه هادي. Alors دابا غادي نشوفوا المثال يعني اللي حنا صوبنا ولا l'exemple اللي حنا صوبنا بالنسبه لهاد la lettre. اول حاجه عندنا c'est le premier élément اللي كيف ما قلنا c'est la date ديال la lettre، le 28 ديسمبر 2022. بالنسبه l'objet ديال la lettre، alors هنايا درنا alerte، يعني تحذير، d'accord. علاش؟ لان موضوع ديال الرساله ديالنا كيهضر على واحد الظاهره طبيعيه، واحد الظاهره يعني اللي هي خطيره على البيئه. الهدف ديال هذه الرساله هذه اننا نفيقوا الناس، اننا نوعيو الناس بالمخاطر ديال هذه الظاهره هذه، لذلك l'objet درناه alerte. بالنسبه la formule d'appel، مادام حنا قالوا لينا هاد la lettre هادي adressée à l'opinion publique، يعني الراي العام، alors حنايا اما غادي نديرو mesdames et messieurs les pollueurs، اختارينا يعني واحد الصفه ديال les pollueurs، يعني الناس اللي كيلوثوا البيئه كنسموهم des pollueurs، او ممكن انا نلتجا لواحد الحيله اخرى اللي هي نكتب انا غير mesdames et messieurs وبس، يعني سيداتي سادتي، وغادي نحبس هنايا، ممكن ندير virgule ورجع للسطر ونبدا انا ديك الساعه la lettre ديالي. اي اذا ما كنتش انا عارف بالضبط شكون هو le destinataire ديال هذه الرساله هذه، لا عرفت انه c'est un groupe de personnes، مجموعه ديال الاشخاص، وما عرفتش الصفه ديالهم، ندير انا غير mesdames et messieurs، ندير فاصله، رجع للسطر ونبدا ال texte ديالي. Alors بالنسبه لل texte، حنا حاولنا اننا نديرو texte simple، يعني قصير ما امكن، في يعني des paragraphes، ثلاثه ديال les paragraphes تقريبا، وغادي نسالو la lettre ديالنا. Alors le premier paragraphe، حاولنا اننا نديرو واحد la définition، هذا التعريف هذا باش اننا ما نبداوش نبتكروا يعني وحنا عندنا déjà المعلومه قريبه لينا. هاد التعريف هذا حنا خديناه من كيف ما قلت لكم الصفحه 52، غادي نلقاو فيها le réchauffement climatique est un phénomène écologique وما الى ذلك. Alors غادي نقرا لكم هاد الفقره هادي. Comme vous savez، يعني كيف ما كتعرفوا، le réchauffement climatique est un phénomène écologique connu par l'augmentation des températures des océans et de l'atmosphère. يعني كيف ما كتعرفوا ان الاحتباس الحراري. واحد الظاهرة، un phénomène écologique، طبيعية أو بيئية، connu، يعني معروف، par l'augmentation des températures، يعني معروف بارتفاع درجة الحرارة ديال المحيطات والغلاف الجوي، de l'atmosphère. Donc هذه الفقرة الأولى عطينا فيها تعريف بسيط ساهل خديناه من الصفحة 52، باش أنني ما نطولش la lettre ديالي وباش أنا ما نطيحش في أخطاء، لأنني كل ما كثرت الهضرة كل ما أنا طحت في أخطاء. La cause principale de ce phénomène n'est que l'activité humaine. إذا لاحظتوا هنا مباشرة أنا دزت les causes، يعني في الفقرة الثانية أول كلمة بديت بها هي كلمة les causes ولا la cause. كاين اللي ممكن، كل واحد كيديرها بالصيغة ديالو، كاين اللي ممكن أنه يدير les causes de ce phénomène sont deux points وممكن أنه يبدا، وكاين اللي غادي يبدا يبدع، وكاين على حسب كل يعني مستوى ديال كل شخص فيكم. حنا درنا هاد الجملة هادي: la cause principale، يعني السبب الرئيسي، de ce phénomène n'est que l'activité humaine. هاد الجملة تقريبا حتى هي كاينة في الصفحة يعني 52 من المقرر. داكشي علاش كنقول لكم انا راه المعلومات راه كاملين عندنا، راه غادي نديرو غير واحد التجميعة بسيطة ديال المعطيات وغادي نحاول اني نصوغها في جمل مفيدة. À cause de ces transports، يعني بسبب هاد à cause de كنديرها اذا كان عندنا واحد السبب اللي هو سلبي. À cause de ces transports، يعني بسبب وسائل النقل ديالو، يعني الانسان، ces villes, ces usines qui émettent des gaz et son agriculture, la terre connaît des graves conséquences comme une fonte des glaces, des inondations, des incendies, des tempêtes, une agriculture perturbée. Alors هنا قلنا بأن بسبب يعني وسائل النقل ديال الإنسان، يعني المدن ديالو، يعني ولا ظاهرة التمدن اللي ولينا تنلاحظو، les usines، يعني المعامل، يعني اللي كتبعث الغازات، يعني إضافة إلى يعني الفلاحة ديالو، يعني أن الأرض انعكس عليها هذا الشيء وأدى إلى نتائج خطيرة مثل une fonte des glaces، يعني ذوبان ولا انهيار الثلوج، des inondations، فيضانات، des incendies، يعني حرائق، des tempêtes، يعني أعاصير، une agriculture perturbée، أي يعني واحد الفلاحة غير منتظمة أو مضطربة. تقريبا هاد الفقرة هادي ولا هاد الجمل هادو ولا هاد الكلمات أو هاد les conséquences راه كاينين تقريبا في الصفحة 94 عندكم. نفس الشيء بالنسبة les causes. وغندوز للفقرة الثالثة: nous devons réagir، يعني هنا أنني كنطلب من الناس de réagir. كيف ما قلنا، من بين المميزات ديال la lettre ouverte انه في الفقره الاخيره c'est demandé de réagir. هنا نفس الشيء درنا حنا هاد الاداه هادي: nous devons réagir. Alors comment؟ كيفاش؟ Plantons des arbres، يعني انه كنطلب من الناس انهم يعني يغرسوا بعض الاشجار. هنا بالنسبه للحلول اللي حنا مثلا غادي نطرحوا او les verbes اللي حنا ممكن ان نستعملو، هنا عوض انني نستعمل les verbes ديالي في l'impératif ولا terminaison تكون ez، حنا كنحاولوا اننا نديرو ons. علاش؟ لانه حتى انا كنكون معني بالامر. ملي كنقول الناس لنقم بفعل واحد الشيء، ماشي ملي كنقول لهم قوموا بفعل واحد الشيء، لانه كتولي بحال الصيغه ديال الامر. ولكن ملي كنقول لهم لنقوم بفعل واحد الشيء، donc انا كندعوهم انهم يديروا واحد الحاجه، او لا كيف ما كنقولوا في اللغه العربيه احثهم على فعل واحد الشيء. Plantons des arbres pour réduire l'émission des gaz à effet de serre. Adoptons de meilleures pratiques de consommation، أي أننا يعني نتبناو واحد السلوكات يعني اللي غادي تكون مزيانة من حيث الاستهلاك. Soutenons les énergies renouvelables، أي أننا ندعمو يعني الطاقات المتجددة. Ensemble, nous pouvons faire une différence et protéger notre planète pour les générations à venir. يعني معا ممكن أننا نحقق واحد الاختلاف وممكن أننا نحافظ على يعني الكرة الأرضية ولا على هذا الكوكب هذا من أجل الأجيال القادمة، les générations à venir. هنا كندير واحد la formule de politesse: veuillez agréer, mesdames et messieurs les pollueurs. وهنا بالنسبة لهاد الأداة هادي، نفس داكشي اللي كنديرو في la formule d'appel كنعاود نديرو في la formule de politesse. إذا درت أنا مثلا mesdames et messieurs فقط، حتى هنا غادي ندير mesdames et messieurs فقط. درت mesdames et messieurs les pollueurs، هنا جيت انا ودرت mesdames et messieurs les pollueurs, la réalité de mes propos déterminée. وبالنسبة la signature درت le statut social ديال l'expéditeur، ديال كاتب الرسالة. درت غير الصفة ديالو شكون هو، باش يعني ماشي بالضرورة انني ندير الاسم لانه ربما ما تعرفونيش انا كاع شكون اصلا. Donc انا كنحاول ندير غير le statut social ديالي، c'est un élève du collège ابن عربي. وبذلك غادي نكونوا سالينا مع الدرس ديال اليوم. كيف ما تتعرفوا دائما l'activité de l'écrit كيكون يعني الفيديو ديالها قصير، كنحاولوا نعطيو غير واحد التذكير وكندوزو يعني مباشرة l'application او التطبيق. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، bon courage.